على حقي احنا بالتواجر يم ساحة المظفر راح اشربك رمان بعرس امك ما شارب منه باوع انت النور عيوني باوع الليل كله خطيه يقشرون بهاي الرمان طقنا خاله طقنا اثنين رمان طبيعي حياك الله على ناس الله على بس هو المروق لها سيارته طالعين قبل قصدنا وصل ريس هاي جيب طالعين احنا صاري على مود الرمان وقلاص عصير المرور باوع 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 واحلى رماش للرمان في ساحة مظفر طبيعي طيت خالي رماش باوع العصير الطبيعي رمان طبيعي لا صبغ ولا شكر براسه باوع قريز صورني صورني خالي ريد رماش رماش لا بالرماش احلى رماش لا بالرماش تحت الضفر طبيعي مفتح 24 ساعه نورتنا ولا سلمي بالعافيه بالعافيه بعد بعد صب صب لما نشبع لما نشبع باع الرمان المصري والسوري والعراقي وما شاربان شوفوا راح يقصونا وصل المرور هسه التبجد قصوا لك راس باوع دور من هنا تعال طق صوره خالتك رمانك يا زاير قول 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 شنو هذا رمان ناصريه حي الله اهل الناصريه واحلى رمان في ساحه مظفر مال ولد ذي خار واحلى رماش باوع طبيعي طبيعي ديره هذا فوق ديره فوق ديره كل المواطنين يشوفون عصير طبيعي مال الناصريه باوع اشرب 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 بالعافيه بالعافيه طبيعي بارد طبيعي بارد طبيعي بارد عالرمان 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 ما شربان ما شربان لا بايت ولا خربان رماش رماش الريد رماش او للصبح